سلام عليكم يوم صدقتم ما عاهدتم الله عليه ولم تبدلوا تبديلا. اصطفت أقدامكم في جنح الليل الغابر والثلث الآخر قياما بين يدي الله سبحانه وتعالى، رهبانا بالليل فرسانا بالنهار. سلام عليكم يوم تركتم الشهوات والمكروهات ابتغاء ما عند الله. سلام عليكم يوم هاجرتم لا تبالون بالمخاطر ولا تلتفتون للمخاوف. لم تقولوا كما قالت بنو إسرائيل لسيدنا موسى وهو الكليم الكريم، ومع ذلك قالت له: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. وإنما سبقتم حتى قبل ظهور الإمام المهدي في مكة. سلام عليكم لم توقفكم شبهات المخذلين والمرجفين. سلام عليكم لم يزدكم طول غيبة إمامكم إلا تمسكا بالعهد وإحكاما للعقد تأتمون به في غيبته، توالون أولياءه وتعادون أعداءه في الوقت الذي انخذل وانخزل كثير من الناس. تلتفتون يمينا فلا ترون أحدا، وتلتفتون شمالا فلا ترون أحدا. ورجع عن هذا الأمر كثير ممن يعتقد به. يمسي أحدهم مؤمنا بالإمام ويصبح متنكرا له جاحدا لإمامته كما تذكر الروايات. سلام عليكم يوم ميزتم ومحصتم وغربلتم المرة بعد الأخرى، حتى لم يبق في الغربال إلا الأندر، ولم يبق إلا الأقل كالكحل في العين والملح في الطعام. وتحققتم بصفة لا يفرحون بمن دخل معهم ولا يستوحشون إلى أحد. ولم تبق إلا عصابة لا تضرها الفتنة شيئا. يذهب الكدر ويبقى الصفو. يذهب الذين قالت فيهم روايات آل البيت: فرقة أحب انتظار قائمنا ليصيبوا من دنيانا ويستأكلوا بنا. واعلموا أن ثباتكم إنما هو محض توفيق من الله سبحانه وتعالى، إذ لا يثبت على القول به إلا من كتب الله عز وجل في قلبه الإيمان وأيده بروح منه. ففي الرواية: إن لولدي غيبة يرتاب فيها الناس إلا من عصمه الله. أبشروا فنفس المهموم للإمام المغتم لظلمه نفسه تسبيح. وأبشروا فأعجب الناس إيمانا وأعظمهم يقينا قوم يكونون في آخر الزمان لم يلحقوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحجبت عنهم الحجة فآمنوا بسواد على بياض. حجبت عنهم الحجة الإمام المهدي عليه السلام فآمنوا بسواد على بياض. أبشروا فأهل زمان غيبته القائلين بإمامته والمنتظرين لظهوره أفضل من أهل كل زمان، فإن الله أعطاهم من العقول والأفهام والمعرفة ما صارت به الغيبة